ولدي مدمن، انا نحسه مدمن على الانترنت. انت تحسه مدمن، شنو ما الحاجات اللي خليوك تقول اللي هو مدمن؟ ما يرقدش في الليل. كي انا قبل ما نوصلوا ما يرقدش في الليل، هو ساعة وقتاش بدا؟ نفس السؤال تقريبا. عنده عامين تو. هو عمره توا؟ هو 12. هو عمره 12 سنة وبدا في عمر ال10 سنين. 10 سنين. قبل ما يبدا يلعب كيفاش كان؟ كان بال portable الصغير يلعب فك اللعبات اللي حنش وهكاك، بدا بهذوك باللعب. قبل ما يبدا يلعب كان وليد عادي؟ عادي، ناجح في امتحاناته، في الحومه، عنده يكور وعنده الكاراتيه، كان يموت على الكاراتيه، يحب تو ما عادش يمشي له بالكل، ينسى اللي عنده كاراتيه. اللي انا كيفاش كانت علاقته بيك؟ يحبني، يبوس، يبدا يرقد بحذايا في الفرش. يعني كان ديما بحذاك، كان قريب ليك؟ قريب برشا. كنت تحكي قريب برشا، حتى يحكي لك حكاياته؟ حتى كي باش نقعدوا نسهروا ديما تلقاه بحذايا، تو ما عادش في البيت، في الصاله ولا في بيته. يعني تقول انت قبل ما يبدا يتغرم بالالعاب الالكترونية كان وليد طبيعي، قريب لامه، يحكي معاها، تحكي معاه، يسمع كلامها، كي تبدا عنده مشكلة يجي يحكي لك اللي كنتي نتصور. ثم كي نقعدوا نفطروا الناس الكل نفطروا مع بعضنا، تو ما عادش. donc نسرين، احنا نحكيو على خوك. كنا la moindre des choses، معناتها كي نقعدوا نفطروا الناس الكل نقعدوا نفطروا، توا امين ما عادش موجود. يعني ما عادش يقعد معاكم على الطاولة؟ نص نهار ينسى نقعدوا الناس الكل باش نفطروا، امين يدخل من القراية نتاعو طول البيتو، يا امين هيا نفطروا، يا امين هيا نفطروا. يسرق لي كما قالت المدام، يسرق لي تليفوني، ما نخبيه ما هو يلعب زاد على تليفون؟ تليفون نحكيو على console ولا التابلت نتاعو في وقت القراية نخبيه له، يسرق لي تليفوني انا. يسرق، ما عندوش هو تليفونه؟ لا، ما عندوش تليفون، يمشي عنده تابلت. حتى كي تبدا هي تخبي فيه في حوايجها باش هو يمشي لها comme si باش يحملها شي بوسه. ويسل لي التليفون من جيبي من غير لا نشعر انا. بعد نفيق بروحي اللي انا ما لقى تليفوني ما فماش. يحطوا تليفوني وين؟ يحطوا silencieux كما قالت المدام، يكلمني حد ما يجاوبش عليه. هذيك هي مشكلتنا. ويلعب؟ يلعب. يلعب قداش من ساعة؟ في الصيف ليل كامل. على طول؟ على طول. وفي النهار؟ في النهار ملي يقوم شد، حتى كي يخرج للشارع باش يلعب تلقاه عامل groupe هو واصحابه، وين فما الانترنت يقعدوا كلهم وكلهم يلعبوا بال Free Fire. اصحابه الكل. ولا يجيب صحابه للدار، يقعد لي عندي بلاصة هكايا يقعد فيها قريبه للانترنت ويقعد بالله ما عايش ما خليني نلعب انا وصحابي هنا في الدار، ويقعد يلعب في ال Free Fire. انت كيفاش تتصرف معاه؟ تعاركوا؟ تفك له تليفون؟ تفك له تليفون، تحسه ولا يحب ماذا به كان جات مثلا اخته يضربها، يحس يضرب. تحسه ولا عنيف، agressif. اخر في الاخر معناتها حتى عنده خوات اخرين؟ اكبر منه. كبار. هو الصغير. هو الصغير. انتم اللي اكبر منكم، ما يقدرش عليكم معناها. ما يقدر. عنده les profs نتاعو في ال collège، prof l'anglais بعثت لي، prof ال français بعثت لي، عربية بعثت لي. كيفاش كانت النتائج نتاعو قبل ما يبدا؟ كان في 18 وفي 17، تو ولا 10. تو يجيب ال moyenne قد قد.